لله لله، والله تبقى فيا الحال، والله تبقى فيا الحال. البارح بقى فيا الحال وبقيت كنبكي كنبكي. حسبي الله، حشومه هادشي اللي كيوقع، حشومه هادشي اللي كيوقع. راه خواتاتكم مغربيات اللي كتجيو كتاجروا فيهم. انت تبغي اللي تاجر فيك بحال هكا، تجيبي بنت بلادك على عماها وتحطيها هنايا من عند واحد لواحد. حشومه عليكم، حشومه. حسبنا الله ونعم، حسبنا الله ونعم الوكيل. شوهتونا وشوهتوا السمعة ديالنا راه ديك الهضرة اللي كتقال راه ما كايناش. راه اللي بغى يتزوج ما كيتزوجش بهاد الطريقة البنات، راه ما كيتزوجش بهاد الطريقة. ما كنقولش لكم ما تعرفوش، تعرفوا تزوجوا بتواركه تزوجوا، ماشي كنقول لكم تواركه خايبين، لا بالعكس، ولكن راه ماشي هكا. ما تحطيش راسك عند وحده ما كتسواش وتجي تبقى تبيع وتشري فيك يا راجلها. ما تحطوش راسكم عند وحده ما كتسواش وتجي تبقى تبيع فيك يا وراجلها. راهم بزاف ديال البنات، 3000 بنت مغربية، 3000 بنت مغربية، ولا حاسب ولا رقيب. شكون يحاسب هاد الناس؟ 3000 بنت مغربية اللي جابوها غير الكوطاهيه، كوطاهيه بعيدة عليا انا اسكي بشي حاجة قليله. 3000 بنت مغربية اللي جات، 3000 بنت مغربية اللي تباع وتشري فيها 3000. واش هادوك 3000 كلهم خايبين؟ ما يمكنش يكونوا كلهم عايرات، ما يمكنش يكونوا كلهم عايرات، ما يمكنش يكونوا كلهم جايين هنايا باش يتفلوا على عباد الله ولا ينصبوا على عباد الله. لا بالعكس، راه شحال من وحده تجي هما ضاحكين عليها على اساس انها غادا تتزوج، وكتجي كتلقى ما كتلقاش داكشي اللي كتبغي، ولا كتلقى داك التصاور اللي تصيفطوا ليها ماشي هما هادوك ولا شي حاجة. وحق الله العظيم انا راه قلبي ضرني.